طبعا احنا لما جينا المكان، مكان السقف بالحاله اللي انتوا هتشوفوها جوه دي، وطبعا الناس اصحاب المكان بيقولوا في حتت مطبله ومش حتت مطبله. بصوا السقف عامل ازاي، مفيش اي حاجه. يمكن انت لو دخلت جوه شويه هتلاقي في شرخ خفيف كده فوق الباب على طول هنا ناحيه الباب. تعالوا بقى شوفوا اللي كان زيه طلع عامل ازاي. لما قشرنا بقى طلع بالصوره دي كده، وما كانتش الناس مصدقه اهو. الناس بتقول لي نصنفر الحديد. انا عندي صند بلس او زي ما بيقولوا مدفع الرمل، والله ما بستخدمه، مش عارف انا جبته ليه. اولا احنا بنستخدمه مثلا في حديد مركون، اشاير موجوده واجباري ان احنا مش هنقطعها. تعالوا شوفوا الحديد اللي عايزين يصنفروه، انا مش عايز امسكه بايدي اهو. ده كله ده كده يا جماعه حديد اهو، كله ده حديد تسليح. شوفوا عامل ازاي، دي اشلاء حديد باطراب ورماد على الارض اهو. بصوا ينفع الكلام ده؟ والاسياخ مقطعه جوه زي ما انتم شايفين اهيت، مجرد بس ما قشرنا. دي الحاله بتاع الايه، بتاع الاسياخ. سيبوا الناس تشتغل صح، بلاش التعليقات المسخ. كل مكان وليه ظروفه، واحنا بنشتغل اهم حاجه ان احنا نحمل هندسي صح. دي تتعمل كده، دي تتعمل كده، ده ما يخصكمش. مهم في الاخر انك انت تاخد شغل سليم. اشكركم.